السلام عليكم، ازيكم يا ولاد؟ عاملين ايه؟ وحشيني كتير. بصوا الفيديو هعمل معاكم روتين النهارده. بقى انا كنت عند ماما امبارح وقمت قايله بقى ايه، كنت مصبنه يا ولاد وغسله غسيل بقى كتير، وقمت كنت غسلت ونشرت خلاص كله تمام. وقمت جايه بقى، قمت لما الغسيل والدنيا بقى كانت مكركبه، قمت قايله ايه، اسدت في الدولاب وعين الهدوم الشتوي. وطلع بقى الصيفي والهدوم برضو اللي كنت ماشيه وسايباها على الحبل، مسكتها لميتها وهمسكها برضو اطبقها اهي. بس سبت برضو ايه غياران كده للواد زياد، علشان برضو ساعات الجو بيبرد بالليل وهو بيروح بقى يلعب كرة ومش عارفه ايه بالليل، فسبت له بس غياران كده شتوي، وبقيت الشتوي بتاعنا مسكته عندي. طبعا التصوير الفيديو ده هتشوفوا في حاجات كتيره قوي حلوه يا اولاد، هتعجبكم. البت سوسو بقى هي اللي بتصورني، وما ادراكم من تصوير سوسو. مسكتها اولادنا كانت حته علقه بعد ما الفيديو اتصور، قلت لها وقاعده اقول لها سوسو تعالى يا سوسو ظبطي الصوره. جايبه على الهدوم وجايبه على ايدي، مش جايبه على شايفين، مش جايبه وشي. المهم بقى ايه، حط لايك كتير كتير للفيديو عشان انتم مقصرين معايا جامد في الفيديوهات، وتشوفوا الفيديوهات للاخر، الفيديو للاخر والاعلان للاخر يا اولاد. شوفوا الاعلانات كلها للاخر. علشان بقى القناة احقق الشريط الرابع بقى يا ولاد. مش عارفة الراجل المنادي بتاع الاموات وبتاع الخردة ما بيحللهمش الا تحت العمارة، بيحللهمش يندهوا الا تحت العمارة، والله العظيم مشكلة وانا بسجل. المهم بقى ايه، انا بحبكم كتير، انتوا اخواتي وحبايبي وعيلتي واحسن حد ليا في الدنيا، وبشكركم على دعمكم ليا يا ولاد، والله العظيم بحبكم كتير، انا مستقوية بيكم. المهم بقى ايه، رحت عند ماما يا اولادي، اللي ليه ام يحطها في عينيه كده من جوه. احنا من غير امهاتنا والله العظيم ما نسوا اي حاجه، ولا الحياه اصلا يبقى لها طعم من غيرهم. انا ما اعرفش اصلا انا من غير امي انا ممكن اعيش بعدها ازاي، ما اعرفش، مش متخيله الحياه بعدها اصلا. ما تركزوش في الهدوم اللي في ايدي، عارفاكوا. إيه، ما اعرفش الحياه بعدها هتبقى عامله ازاي، والله العظيم. يعني الام ما تتعوضش، اللي له ام يحطها كده في عينيه من جوه ويروح يزورها ويسأل عليها، بجد بتفرق نفسيا معاهم. يعني انا رايحه لماما قبل المغرب بشويه، وصلت هناك ايه، وصلت هناك بالليل والدنيا مضلمه. المهم بقى ايه، رحت بقى نفسيتها، انا حسيت ان هي زادت النص، وان هي خفت وما بقاش فيها اي حاجه خالص. اي والله يا اولاد، يعني بصوا احنا بنفرق معاهم كتير. يعني هم احنا صغيرين هم كانوا بيخافوا علينا، وكانوا بيسألوا علينا، وكانوا بيقولنا، وكانوا الوقت احنا اللي بنخاف عليهم. لما هم كبروا الموضوع بقى فرق والموضوع اتقلب. يعني بدل ما هم اللي كانوا بيخافوا علينا، احنا دلوقتي اللي بنخاف عليهم. بدل ما هم اللي بيسألوا علينا، لا احنا اللي المفروض اللي نسأل عليهم دلوقتي، لان هم الوقت ايه، كبروا وخلاص بقى لا حول لهم ولا قوة. يعني احنا بقى اللي المفروض نسأل، واحنا اللي المفروض نرد الجميل، واحنا اللي المفروض يعني اللي بصوا، اللي له ام من الاخر يحطها كده في عينيه من جوه، يحطها في قلبه. يعني ربنا يا رب يخلي لكم كلكم امهاتكم، ويبارك لكم فيهم، ويخلي لكم اخواتكم، ويخلي لكم حبايبكم، ويخلي لكم ليا احلى اخوات في الدنيا واحلى عيله في الدنيا. انا لما بطلع معاكم لايف بجد بتفرقوا معايا في نفسيتي جدا. إيه، ربنا يا رب يديم المحبه بينا ويخليكم كده ليا. انا قاعده بكلم سوسو ابص، وقاعده ابص لها واورق لها، ومفيش فايده، مفيش فايده والله العظيم يا سوسو، مشكله. وقاعده واقفه بقى تقول لي رجليا وجعتني، لا ايدي وجعتني، لا مش عارفه ايه، لا هي سوسو في ايه. قمت بقى استنيت بقى، وانا متغاظه منها، استنيت بعد ما الفيديو ما خلص التصوير تستغيث كده نكتها شويه. بس بقى ما اقولكوش على اللي هي قالته وعملته معايا. سيبوا لي بقى تعليقات كتير تحت الفيديو بقى، وشوفوا الفيديو للاخر والاعلان للاخر، اشوف تفاعلكم على الفيديو ده بقى قد ايه. رحت بقى عند ماما يا ولاد، ورحنا بقى، واحمد اخويا ومرات احمد اخويا وولاده، والواد اسلام ده ما شاء الله عليه عسوله. لمت العيله دي بصوا، يعني لما يكون حد نفسيته تعبانه، لا اتجمعوا واتلموا ورجعوا كده ايام زمان، وايام الحب والود الواحد ما بيحسش ان هو لسه طفل يا اولاد لما بيروح يقعد مع عمه. اه والله، يعني انا ما بحسش ان انا لسه طفله لما اروح اقعد مع عمي واحمد اخويا. احمد اخويا ما شاء الله عليه طويل طولي كده مره ونص، بيقعد ياخدني في حضنه كده، احس ان انا طفله جنبه بيه، بيقعد اقول له انا مش شايفاك يا احمد، اخرك فين بالظبط؟ اخرك فين؟
بحب احمد اخويا ده. بصوا قد الدنيا بحالها يعني. لو انا قعدت اوصف لكم حبي لاحمد اخويا قد ايه مش هوفي له حقه. حنية الدنيا والدين فيه يا رب. ربنا يخليه ويبارك فيه ويخلي الكل من كان اهله وحبايبه يا رب العالمين. هو انا بطبق ايه؟ هو انا في ايه؟ هو انا مين؟ هو انا ازاي؟ اهم حاجه ما تركزوش في الهدوم، ركزوا معايا انت. إيه، شايفين بقى الهدوم؟ انا كنت روقت اصلا الدولاب خالص وعينتوا الهدوم الشتوي اهو. الدولاب شايفين رايق ازاي، والهدوم متطبقه في زي المكويه. يا استاذه والله يا زوز يخسر عليك. إيه، وكمان انا ما عنديش وقت. لو عندي وقت بقى ما اقول لكم مش بحب كل حاجه كده في حياتي بنظام. بحب الهدوء يعني. بصوا الهدوء يعني انا موتي وموت الصوت العالي. عيشوني كده في هدوء وانا بصوا مزاج كده رايق، وانا اعمل اي حاجه في الدنيا يعني. بصوا والله العظيم فل خالص. الدنيا مش مستاهله يا ولاد ان احنا نشتغل في نفسنا وان احنا مش عارفه ايه لا. بصوا عيشوا حياتكم وعيشوا اللحظه اللي انتوا فيها. لان احنا بكره مش عارفين بكره ايه اللي هيحصل يعني. بكره ده بتاع ربنا مش بتاعنا احنا. كل حد يحاول يبسط نفسه بأي حاجة، يبسط نفسه بأقل حاجة. مش شرط ان انت تخرج او تتفسح او مش، لا، ابسطوا نفسكم بنفسكم. وحب نفسك يا اخت انت وهي، وحب نفسكم يا اولاد. مالكوش بركة الا بعض. والله يا سوسو ده انا هطلع روحك يا سوسو بعد الفيديو ده. المهم بقى ايه، خلصت بقى خلاص تطبيق الهدوم. والدولاب بتاعي كان مستكتف وعينت الهدوم الشتوي. ومسكت برضو الدولاب بتاع لقاء الضلفة بتاعتها. كانت بصراحة يعني كانت كلها كركبة ببعضها عشان يا قلب امها بتروح دروس بقى وماهيش فاضية وما عندهاش اصلا وقت، وبتجي يا دوب تقلع وترمي وتعلق ورا الباب وتعلق على الشماعات ومش عارفة ايه. قمت ماسكه لها برضو الضلفة بتاعتها، فضيتها كلها. وعينت لها برضو الهدوم الشتوي كلها وعلقت لها الصيفي علشان تيجي تلبس كده يا حبيبة مامتها. يا رب كده ربنا يخليها ويبارك فيها ويعوض تعبها خير. ادعوا لها كتير كتير يا اولاد في التعليقات. بس كده بقى. وستفت خلاص الهدوم الشتوى معاكم، وطبقت الغسيل وستفت الدولاب. بصوص القمر صورتني ده انا هطلع روحها. هستنى بقى منكم تعليقات كتير تحت الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.